السلام عليكم خوتنا خواتاتنا، كي داير؟ لاباس عليكم؟ هانيين بخير؟ نتمنىكم دائما تكونوا على خير وبخير وصحة جيده. الحلوة اللي غدير لنا اليوم سميتها؟ انا عندي اخر موديل ديال الحلوى. اليوم إيه. تحدي اليوم، هي قصريه وانا قصريه، تحدي اليوم. شوفوا شكون اللي غادي غندير لك الحلوى اليوم اللي ما عمرك ما شفتيها. زعاد. هاي قالها ناس زمان، قال لك، قالت لهم غندير لكم الشخته والبخته وعين الحوته. دائما كنبداكم بالحجايه وبالنكت، سمحوا لي بزاف وكنبغي نضحك معاكم وتضحكوا معايا، الله يطول عمركم. انا نضحك معاهم وجا عندي الملوي. قال لك واحد المراة جات بنت لوسها غادي تخطب، انا غنبداها معاكم. جات بنت لوسها غتخطب، هي تجي بنت مرت لوسها الاخرى، قالت ليها فلانه، قالت لي نعم بنتك واش دات قرجت الزربيه ولا باقا؟ قالت ليها باقا. وقالت لها شتي بنتي اش كدير؟ كدير الشخطه والبخته وعينين الحوته. الخطاب بكري كانوا الناس كيمشيو على المنجج وكيمشيو على اللي كتخدم الصوف وكيمشيو، هما دابا غير كانوا بكري، قالت تبغي تاخذ بنتك، تقول لها فلانه يا بغيت بنتك في اليوم راسك. خليني نحيد انا قاعد تعاود تقولي هذا كاع. يلا انا حنا نخدموا، حنا نتعاودوا. بسم الله بسم الله. ايوا قالت ليها هي هذيك اللي غاجا تخطب لولدها، اويلي هذه تبارك الله شوف الرقم اللي كدير في الزرابي، وهذه اللي قالت بنتها كدير بنتي الشخطه والبخته وعيني الحوته، تكون بنتها كبار من هذه اللي غناخذ. هزو قال كريم الحق، تهزو قال لك من تما مشاو يخطبوا بفلوسها، ما بقاوش خاطبين البنت اللي جاو عليها. ولا الزرابي. مولات الزرابي مشاو دوك مولات الشخطه والبخته وعينين الحوته، دارهم هنا. قالت واخا غير يخطبوا بنتك، مشاو يخطبوا بنتها. نوضي البنت اللي جاو يخطبوها نطلب الغدايد، نهار اللي جاو يروحوها طيحطوها زينتي المنجج كركبيه كله وحطيه على بنت عمك، انا وانا انا يا هي حاطه عليها المنجج، وملي تروح تكملوا. ايوا هي صافي هي الطبلوقه راحت. اليوم المراة غادي تصاوب المنجج، غدا غادي تصاوبو، اليوم غتصاوبو، غدا نوضو نوضو. يا بنيتي قالت لي هاد المنجج اللي رمات عليك بنت عمك راه باقي. قالت لي وصابوه ليا خالتي، وقفوه صاوبوه باش جيت نجي. قالت تجيب بواتا تشوف تتعيا ما تعرف منين تجي. ما تحطش الشخطه والبخته. ما كاينه لا شخته لا بخته لا عين الحوته، غير بغات تخسر عليها الزواج. ايوا كانوا ناس بكري ناس ماشي. الحمد لله. ايوا اليوم راها طورت كل شيء. طور كلشي اليوم. ايوا اليوم غدا، اليوم غدا بنتي واش كاع ما بديتي والو. انا خالتي كتعقد وتحل، تعقد وتحل. انا خالتي انا شو كانت خالتي راه ما عارفاش، راه غير كتبت عليا امي وقال لي بنيتي الخيمة اللي لما جيتي رجعي ليها، مشيو نجيبو مولاتها تنجها. ولاو عاد البنت اللي شاو خطبوا فيها الاولى روحوها ودخلت المنجه كملاتو. اي ايوا دابا انت كملي اللي كان. انا كملت حجايتي انا. قالت لي ديال بكري. المراة قالت بغيت تاخذ طفله. ايه. تقول لها خايفة بغيت بنتك تفلي لي راسك. ايه كان بكري الفريان. كان الفريان. ايه. قالت لها تبدا تفلي يلاه يلاه، عيله بقات تترضخ لا بلا قبل لا حاجة، تترضخ بحال هكا. راها حادة. بقات عاقلة تحبش الراس، يلاه يلاه تدوز منا وتعاود تدوز منا وتعاود منا. راه ما كاينش. راها خايزه. صحيح. عندهم المنافر رخا، هذيك الرخا تبقى رخا القمل. هذه المعنى عند العيالات الكبار، شوف المعنى كي كاين. بقات تخبش في راسك تقول لها ما ناخذهاش بنتها راه خازه. وشوف المعنى فاش فاني. وحنا الناس معناها فاني هكا. قال لك المراة ملي كتجي تحني على البنت تدير كدير ليها الركبة، كدير ليها المرفق في ركبتها. الا سكتت وصبرت او دير البنت راها صباره. ايه. هو الا درت احد الريتيني هذه راه ماشي صباره. صباره. هاي ايوا. ديال بكري كانوا شي شكال شي بحال هادشي اللي هنا. دابا انا دابا سميتها هي كتعجل الملوي. انا راه كانت بغاو اليوم مدهوصه، انا غادي نخبز ليهم الحرشه ديال المدهوصه، الماء والملحه، مليحة والماء. البنت المبتدئات اللي بغات المدهوصه، الماء ومليحه وتخليها تفزق باش تفزق هذوك الحبات ديال السميده باش تلاق. ايوا مرحبا بكم معنا، دائما نشاركوا معكم هادشي. اللي غدير كيلو ونص ديال السميده. يعني على ودي الفراح ماشي؟ ها؟ على حسب الفراح. الفراح الكبير تيهز كيلو ونص، هذا تيهز كيلو. كل فراح كاين الفراح الصغير تيهز 10 كيلو. بحال الفراح اللي عندك. اي بحال تيهز الفراح. 5 كيلو، هذا تيهز كيلو. والاخر تيهز كيلو ونص. الاخر كبير. كبير. عندنا فراح صغير تيهز 10 كيلو. ايوا دابا حنا ان شاء الله غادي هنا غادي نشعل البوطه بعدا يسخن لي الفراح ونكرس. وحنا مشاورين ومعاونين. هاني شوية غنمشي عند النساء، الا كانت غدير شي حلوة ولا كانت غدير شي ان شاء الله. ملوي جاي. وهاد الطحيره ديال الملوي، شوف راه شفتو تيبان حمر. تيقش والطحين كيتبدل الطحين، كيتبدل مع مرات كيكون الطحين زوين، مرات كيكون باقي تصرف. جيري دغيا غادي. هنا صافي دابا رقدت. ها هي الملوي ديالي ساهل انا. الملوي عندك ساهل. ساهل انا الملوي ديالي. عارفة. الحرشه ديال غنفزقوها نخليها تفزق، من بعد تبدا القرصه. المدوسه راه طيب انا غنخبز ليهم الخبز. باش تقطع الفراحه ويفين نشدوها كاتب نردوها الحرشه الفراح الاخر كبير. هادي كبيرة. ها هادي كبيرة وخير. هي هذيك غادي تجي. ها؟ هي هذيك غادي تجي. عندي الفراح موين، عندي فراح كبير، فراح تيهز كيلو ونص، فراح تيهز كيلو، فراح تيهز كيلو، نص كيلو. ودابا كنا حنا شوية كنديروا الصغير، كنا حنا موين كنديروا هذا، كنا حنا خير الله كنديروا الكبير. ومرحبا بكم تنتوما معنا. ياك يا أنا. لا نديروها نقطعوها. بسم الله. دائما معنا، مرحبا بكم. بغات الملوي تاكل تجي مرحبا بها. ياك يا دابا الملوي تشبع. دابا ان شاء الله في هذا وقت العيد وشنو غادي يوقع الملاوي كل ولا واحد واش يدير. والحلاوي ولا علاش قد اللي ما قد على شوي غيدير شي لا، واللي ما قد على شي لا غيدير شوي. قال لك الطعام يفور واللحم كيدور. حاجة تطيب والملوي تيتلوى. تيتلوى باش الخوا. الحرش عليه انت وجد ولا باقا؟ قريبه توجد الحرش. الملوي تا هو قريب هو ثاني. ها هو الطحين راه ما صدقيناش، نفس الطحين اللي كناخذ ديال الملوي، وسبحان الله مرة يكون تقولي الطحين الطحينه هو ماشي بحال هكا. ها؟ قولي. خل تبدلوا الماركة راه تكون وماشي كل دور كيفاش كيجي. هو الطحين ديال الملوي وما ماشي هو هذا. ما عطانيش. كيتملمص. هذا ديالتو غنخليو البورماش. بدنا الزبدة بدينا برماش. دابا الزبدة ما كدارش في الطحين ديال. علاش دابا انا ما كتعجبنيش الرزيزه نديرها بورماش، حيت تكون فيها الزبدة، الزبدة كتعطي واحد الذوق ما زويناش. الله يعطيكم الصحة على هذا الملوي، غيكون واقيلا الملوي ديال هذا غدا فيه دابا انت. ايوا راه بدا كيغاشيني. بصحتك وراحتك اللي كليتيها بالصحة وبالركبة. دواد ولا محمد. امين، حنا وانتم وجميع المسلمين. الله يكبر بكم. كل خير. كل خير. الله يرحم الوالدين. صحتك. يلا هنا الحرشه ديالتي سالات ونزهه غادي تجي الحرشه ديالتي نزهه غادي تجي ثاني الخبيز الملوي. انا ساليت ورويت معاك، انت غتجي تخبزي وانا غنفرتت، وحنا معاونين على الايام. يلا ندبر الحي ديال بحال بلاصتي. يلا بسم الله، هي كتخبز وانا كنبز. انا اللي عندي ماشي انت عارفه. انا دابا غنبدا نفرتت. ها نفعتنا ما نفعتش، ما غتنفعش اللحم. عاد عيني شوية عيني ما قرضوا بها. ما تنفعش اللحم، والله ما تنفع الحرشه. اللي ما قتلت تسمن. لا ما دارت الدير. ها هي سميتها بدات. ما دارت الدير عريجه ولا بالدير. وجينا تحت ال parasol. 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 Parasol واش تيقول له؟ قاضي الغرض. Parasol ياك parasol محمد. Parasol. Parasol. على ال parasol حنا parasol وصافي نقولوا. Parasol parasol بحال بحال. بحال بحال اللي كنعرفوه نقولوه. ايه هذه الغرض. انا قالوا بلادي قعدوا يعاتبوا بعدا على هذاك كوسرطيلون. كسرتيلون. كوسرطيلون تعرف تقولها؟ لا كوليسترول. ماما ما غندير عندك. كوليسترول كوليسترول. اللي ما عرفش يهضر غنحكوا ليها. كارستون كتقولوا كارستون نتيا. كورسيرو كورسيرو. كورسيريتورون. والله يا ما يعرفوني والله ما عرفت نقولها. وفين لحقتو؟ هي قريبه. تبان لي مدهوصه واقيلا راه باقي فيها النص. هذه سهلة في التفرتيت، سهلة في الخبيز. إيه. وصعيبه في التفرتيت. الملوي واعر في اللويان وصعيب في ها نزلت تبان لي واقيلا بقاو لها جوج ولا ثلاثة. ولا تعاوني نعاون تعاوني. الله دابا نصور غتبيضو ونخليو حنا قراب نساليو ان شاء الله. اه تبان لي باقي بيض. حقاش باقي يولي طيب. باقي غيطيب مرة اخرى. ايه. ويا عمرو ما وقعت لي هاد الخمسة ما زبقت لياش. الخمسة. ما حدا كتبرد الملوي وكيعطي الزروقه. خاص الواحد. آه كلشي زين انت خايبة بلاش. نخليو ناكلوها حنايا ان شاء الله ومن بعد. انا جبت بحال ديال ثاني ان شاء الله ليا. او بحال اليوم اللي قال مولاها منين ماكلين ياكلوا. في داكشي اللي كاين. هو اصلا المرة هو اللي زوين. كلشي زين ديال الله كلشي زين وديال الله كلشي زين انت. هاي بعا والو ما كاينش عندك كاع. خايبة بلاش. هذه كاينه تجي واعرة. يلا انا نقرب نسالي ان شاء الله. وهنايا سالينا ساليتي يا اسيتو. ساليت نجحت. وراه دخنا. ما درنا حتى شكون اللي سبق بعدا. نيشان جينا. اول. والله حتى جينا نيشان. اسكتي هذا الخبز. هي فرتك. واخا شوف واخا راه احمر بنيناه والله تا بنين. هادشي بحال كون ما مشيتش نعطيكم ملوي راه غادي ندير بها بورماش. ما غنعطيكش ملوي انا اليوم. عطية ولا شوية. دوك ديما حاطين هذاك همو الصغير اللي هذاك خاصو ياكل منه هو الاول. هاك ديرو. هذا غندير بورماش ليا انا باش ناكل بورماش كاع ما ناكل الملوي نزيد نفرتو. يلا مرحبا بكم معنا نهاية الفيديو ان شاء الله. ها الحرشه هنا موجودة، الملوي هنا موجود، وبالصحه والراحة وطول العمر حنا وانتوما. والمناسبة غتبقى كما هي، العيد غيبقى كما هو، والناس صلاة الرحم وصدقات عندنا غتبقى كما هي، غير الحولي اللي ما كاينش. وين ايوا الحولي مفصلنا. ايوا راه الحولي في كاين العزيمة. هو المشكل في الحولي. تنروح نضرب شوية نهار العيد تنولي نتشاو. الحقيقة راه تناول الحلمات والشيخ نهار في العيد. تفرحوا ماشي العيد العيد عاد تنشويو. الحمد لله اللي بغى يشري الحيمات يشوي، واللي بغى يشري هذاك bébé راه صدرو قداش يشويه. هو الحمد لله على كل شيء. ومرحبا بكم معنا. والله الا لما هذا العام هانيه ومرتاحه بخير. هذا العام لا من كنت نعاس ما كيدوز عليا هذا العام الحمد لله. ما كنتش تخافي من العيد؟ ماشي اللي تنخاف انا، ظروف كاينه ظروف. والحمد لله على كل شيء. يلا الحمد لله. التجمعات تبقى كما هي والنشاط غيبقى كما هو، نتجمعوا ونضحكوا ونلعبوا ونشربوا واتاي نديروا ونديروا الملوي نديروا الحليوه نديروا حويجاتنا نصدقوا لوليداتنا. والله يصلح وليداتنا ووليدات بلادنا كاملين، والله يصلح وليداتنا ووليداتكم، الله يدخلوا عنا بالزايد بلا ناقص، والله يرحم الوالدين واللي مات الله يرحمه واللي بقى الله يجعل البركة فيه. وبسلامه عليكم عزاز وغاليين.